السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله تقليعه البحر. اليوم رانا في شاطئ المنار. انايا pour moi اجمل شاطئ في الجزائر العاصمه. علاش؟ الحاجة الاولى la sécurité، الحاجة ال deuxième نقا، يعني surtout هذه نقا و plage familiale. شوفوا جوزنا فيها واحد la journée، ما عندي ما نقول لكم، تبعوا بك الفيديو حتى الاخر وعلى بالي بلي راح تعجبكم بزاف بزاف هاد البلاصة. انا alors هنايا رانا في باينام و la plage هادي واسمها شاطئ المنار، يعني بلاج معروفة لتما. انايا هادية في la deuxième fois تاعي اللي جيتها لهنايا، جيت في déjà خطره عجبتني بزاف بزاف هاد البلاصة، alors قلت يلزم نشارك معاكم هاد الفيديو. لحقنا la plage، قارينا في la voiture الفوقا في ال parking، يعني خلصنا 20 mille وعطانا ال ticket تاعنا ورانا هنايا حابطين. في الحبطه هنايا شفت بلي عندهم les fast-food، voilà يبيعوا يعني كلش، يعني تقدروا ما تجيبوش كاع معكم فطوركم ولا راكو حين تصيبوا هنايا كلش واجد. وكاين هنايا حتى ثاني école تاع les formations تاع la sous-marine، اللي يحب يعني يدير هاد les activités راهم متوفرين تاني هنايا. alors bon حنا هنايا جينا الصباح، يعني كانت جوية ال11 ولا هكذاك جينا، ما كناش كاع ناويين، يعني ما وجدناش كاع روحنا، mais هكا قلنا معليش يعني نروح نجوزو la journée تاعنا ان شاء الله اليوم هنايا في هاد la plage. بالنسبة les parasols يكريو فيهم 40,000. voilà حنا لحقنا ما صبناش بزاف الغاشي، يعني bien لحقنا في الوقت. كرينا parasol، voilà حطينا دوزانا و vraiment كان واحد البحر واحد الماء بزاف نقي. علاش مليح تروحو كي صباح يعني تبروفيتيو البحر كي يكون نقي، voilà ما يكونش تاني الغاشي. شوفوا هنا يعني ال fond كيفاش راهو يبان. مهدي بردة، ها بردة مهدي. يعوم نصورك. ها مهدي بجبك لهنا مهدي، عندي واحد زوج. بعد ما عملنا شوية الحق وقت الفطور كما قلت لكم ما كناش يعني في موجدين. Alors جبنا معنا salade algérienne، حاجة خفيفة ظريفة، طوماطيش وبصل، ما كاش يعني حاجة ابد منها في البحر voilà. وكان تاني عندي شوية فلفل، alors جبتو معايا. وكما قلت لكم فوقا كاين fast-food et tout، واش تحبوا تشرو. alors ماما غير حشانا les frites، وزدنا ثاني شينا فرماج وشوية pâté والخبز ثاني جبنا معانا. الكسرة تاعي يلزم bien sûr الكسرة تاع الشعير. alors فطورنا كان خفيف ظريف تاع صيوفي تاع بحر، حاجة خفيفة. هنا طلعنا الفوق. كرسي واحد ارميه. قال لكم مهدي ما تنساوش تخلونا petit like، bien sûr اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموا la chaîne تاعنا، تخلوا لي petit like او commentaire شباب كيما نتوما. هنا يعني شفت واحد المنظر alors قلت يلزم نبارطاجيه معاكم. شوفوا يعني هذاك الجمال اللي كاين فوق الماء وهذاك المنظر اللي راهو تحت الماء، يعني vraiment ضاقت لي بزاف والله العظيم. يعني bon في الحاجة الاولى قرعت شراب يعني حاشاكم، واش راهم يديروا لتما كيما قلت تحت الماء، يعني يشربوا ويرموا en plus في البحر. يعني دوكا قولوا لي باش شكون هذا اللي راح يقدر ينقي هذاك الماء هذاك اللي تحته، ولا شكون اللي راح يقدر يرفد هذوك القرع. يعني شوفوا صراحة انا لو كان قدرت والله غير نرفدهم كاع ونطلعهم معايا، mais الله غالب يعني الناس هادوما ان شاء الله ربي يهديهم مادام كان. Alors لحقنا هنايا العشية، bien sûr لاتاي اللي يلزم يكون في البحر. شربنا هكذا لاتاي، يعني كنت جبتو معايا، يعني تما يبيعوا كاين تاني في تالي يبيعوا les beignets لاتاي، voilà يعني كاع واش تحقوا. انا كنت جبتو معايا وقعدنا حتى العشية. Voilà هنا يعني مع الغروب شوفوا هذيك la vue، وكان جوزات calme bien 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 البحر، وبدا ينقص هذاك الغاشي فتالي يجي بين زوج ثلاثة. Alors حنا كملنا قعدنا حتى المغرب، وهذاك هو الوقت يعني عيينا شوية. بدينا نخملو في الدوزان تاعنا. Bien sûr حاجاكم sachet تاع زبل يلزم دائما دائما معاكم، يعني الحاجة الاولى اللي ترفدوها معاكم هذيك هي. شوفوا يعني كان الحال بزاف بزاف شباب، وما على باليش علاش يعني الوقت هذا اللي يتحلى البحر. Voilà وهنا كاين تاني عوينه فيها المحلو، يعني بتحبوا تشلوا ولا. وشوفوا علاش انا قلت لكم في la plage هذه عجبتني، كاين حتى في des sachets وين ترموا حاجاكم الزبل تاعكم، يعني قايمين به ما شاء الله. والفوقاف كيما راهو يبان لكم يعني تحبوا تشلوا تاني بالمحلو، يعني كاين دوك هنا يبان لكم. يعني شوفوا هي voilà هايليك هنايا براهم الناس يشلو. شوفوا في la plage هادية عجبتني بزاف، كاملة مكموله فيها كاع يديك واش تحقوا، en plus plage. وصراحة les gens سوا اللي لتحت ولا اللي الفوق يعني قايمين بهاد la plage، يعني راح تكونوا فيها بزاف بزاف à l'aise. انا صراحة عجبني بزاف بزاف الحال. Alors كيما قلت لكم رانا هنايا في بينام شاطئ المنار. لحقنا la fin تاع الفيديو تاعنا، نقول لكم يعطيكم الصحة اللي شفتوا الفيديو تاعي حتى الاخر. مازال des vidéos بزاف بزاف شابين راح نشاركهم معكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سلام.